ليش البشر بيكذبوا؟ شلون بيجوا الأولاد؟ ليش في حشرات؟ ووين بيروح الأكل؟ كلها أسئلة فضولية ومألوفة للآباء والأمهات. وفي السؤال الأكثر شهرة على الإطلاق بين الأطفال: ماما ليش السما زرقاء؟ برتكب برأيي جرم كبير بحق الفضول الإنساني وبحق مستقبل أطفالنا وقت بيكون الجواب على أسئلة ليش لأنه الله هيك خلقها. حلقة جديدة. مو لأنه هذا الجواب غلط، ولكن لأنه هالجواب عام جدا وإيماني بيجاوب على سؤال خاص ومحدد جدا. حسب إيمان أغلبيتنا الله خلق كل شيء، فهل يفترض أن الطفل يوقف تساؤل عن ماهية كل شيء؟ هل فعل التفكر والتدبر فقط مقرون بذات إلهية عليا، ولا كمان بالفعل نفسه وكيف نعيش حياتنا ومنطور وعينا؟ إضافة لذلك يتضمن هالجواب خديعة، لأنه وقت بيسأل طفلك ليش بابا في إشارات مرور، بتقول له مشان تنظم مسير وحركة السيارات، لأنك بتعرف الجواب، وما رح تقول له لأنه الله هيك خلقها. وإذا افترضنا أنكم كوالدين ما بتعرفوا الجواب، هذا مدخل لتتعلموا معه منه. ببساطة جوجل ممكن يوصلنا لأي شيء، وجدا فعل صادق وحكيم أنه نقول للطفل والله ما بعرف حاليا، شو رأيك ندور على الجواب سوا؟ الطفل رح يدرك أنه عدم المعرفة مو غلط، بل هو الأساس، ورح يتشجع يسأل أكتر. ما حدا رح يبحث ويتعلم إذا ممنوع يسأل، أو إذا نفسيا مفترض أنه بيعرف وما في داعي للإمعان والتفكير. وإذا ما حسنتوا تلاقوا الجواب ومصادرنا العربية بتعرفوا ضعيفة فقيرة ولغتكم الإنجليزية ما ساعدتكم، ابعتوا لنا بس على هذا الإيميل وبنوعدكم نبحث عن الجواب وممكن نعمل فيديوهات عن الإجابات. بتلاقوا الجواب: السما زرقاء لأنه الضوء القادم من الشمس بتكون من عدة ألوان: أحمر، برتقالي، أصفر، أخضر، أزرق، سماوي وبنفسجي. واللون الأزرق أكتر شي بينعكس عن جزيئات الغلاف الجوي اللي يعطي السما هاللون. ممكن تسأل طفلة فضولية: طيب ليش أزرق مو أحمر؟ أسئلة ليش دايما تتفرع لأسئلة ليش تانية، وبتصير أصعب وأكثر تعقيدا حتى علينا نحن الكبار والمختصين. بما أنها طفلة وحابة توصلي المعلومة بأبسط أشكالها، بتجاوبي مثلا لأنه اهتزاز موجة الضوء الأزرق سريعة، أو ما يسمى بالتردد، يعني طاقته عالية، فاحتمال اصطدامه بجزيئات الغلاف الجوي أكبر، الإلكترونات بتمتصه وبترجع بتشعه. ومنشوف بسبب هالشي هاللوحة الزرقاء المحيطة فينا نهارا. بينما الضوء الأحمر أغلبيته بيمرق بدون ما يتشتت أو يمتص عن طريق جزيئات الغلاف الجوي. بالحقيقة وهذا هو السبب للإحمرار والإصفرار بالسماء عند الغروب، لأنه الضوء سافر مسافة أكبر ليوصل لعيوننا، وأثناء هالشي أغلب الأزرق تم استنفاذه وتشتت عند الناس اللي لسه ما صار عندها غروب. هذا الاهتمام بالسؤال كنز حقيقي، لأنه ممكن يشجعها تستخدم واحدة من أهم الأدوات اللي بتمتلكها في مواجهة الحياة الصعبة القادمة، وتعرف تختار خياراتها اللي بترتاح فيها. يمكن شي يوم تتعشوا مع بنتكم بالمستقبل اللي اختارت تدرس فيزياء بدلا من الهندسة، الشي اللي كان أبوها بتمناه لها، أو بدل الطب، الشي اللي كانت أمها بتتمناه لها. اختارت خيارها وتصير تشرح لكم وبشغف وبعمق سؤال الطفولة: ليش السما زرقاء؟ تحكي لكم أنه الضوء المرئي مجرد جزء صغير من طيف واسع اسمه الطيف الكهرومغناطيسي، واللي جزء منه أمواج إكس راي وأمواج جاما وأمواج الميكروويف. هالأمواج ساعدتنا بالطب والاتصالات وحتى بفهم أسرار النجوم والكون. وجزء منها الأمواج الراديوية اللي دخلت حياة أجدادنا حاملة معها صوت أم كلثوم عبر جهاز راديوي بني ظريف. والضوء المرئي نفسه بيتكون من طيف صغير من هالموجات الكهرومغناطيسية اللي منعرفها عن طريق ترددها أو طول موجتها، وهي مرئية لأنه خلايانا الدماغية والبصرية قادرة على تمييزها. وحسب تشتت ريلي، الجزيئات أو الذرات الصغيرة مقارنة بطول الموجة بتشتت الموجات ذات الطول الأصغر، أو الموجات اللي طاقتها أعلى أكثر، يلي هي بهالحالة اللون الأزرق. ويمكن نضيف لكم معلومة جميلة، إنه على فكرة لو خلايانا البصرية حساسة للون البنفسجي أكثر، كنا قدرنا نشوف بنفسجي كمان. لسه لو هالبنفسجي القادم من الشمس مع كل هالألوان كميته كمان منها قليلة ضمن هالطيف، إضافة لحساسية أفضل بعيوننا، كانت السماء لونها بنفسجي نهارا مو أزرق. ولنفس السبب البنفسجي بيتشتت أكثر لأنه طاقته أعلى وطول موجته صغيرة.
وأنه فهم ظاهرة تبدو بسيطة مثل لون السماء الأزرق بيتطلب فهم ومراقبة لثلاث أمور معقدة بحد ذاتها: الضوء بشكله الموجي والكوانتي، جزيئات الغلاف الجوي اللي مكونة أساساً من ذرات الأكسجين أو الأكسجين والنيتروجين، وخلايانا البصرية وحساسية المستقبلات الضوء المرئي، وأنه هاد مجرد جزء من طبيعة الضوء حسب معرفتنا، لأنه الضوء بيتكون من حزم طاقة اسمه فوتونات، لا يمكن امتصاصها عبر ذرات الغلاف الجوي أو جزيئاته بشكل عشوائي ومستمر، بل بشكل كوانتي ومتقطع. سردنا شوي، رح تشعروا بفخر وقت تحكي لكم عن بحثها الأخير المتعلق مثلا بدراستها وأنه نقربوا يحلوا مشكلة الزمن، اللي حسب نظرية النسبية العامة هو بعد فاعل من أبعاد نسيج الزمكان، بيقصر وبيطول بالنسبة لمراقب، لكنه بذات الوقت مطلق وموجود بشكل سلبي كخلفية ثابتة بنظرية الكوانتوم ثيوري، وأنه هالشي ساعدهم يفهموا ليش الزمن بيمشي باتجاه واحد، أو أنهم اكتشفوا أنه ما بيمشي باتجاه واحد إلا بظروف وقوانين الكون اللي عايشين فيه، وهكذا يعني. انسوا الفيزياء، في علوم نحن بحاجة ماسة إلى أكثر وبحاجة ماسة لإدراك أهميتها. كنت أحكي لكم عن أطروحتها لبكالوريوس علوم الاجتماع اللي بتحكي عن أنه كيف الحركة الثقافية الحديثة للشباب والشابات العرب داخل وخارج الوطن العربي ساهمت في خلق جو ثقافي وفكري وفني ممتلئ بالحرية والإنسانية والإبداع، مستفيدين من منصات الوصول الجديدة على الإنترنت، وأنه هالمساهمة التنويرية كانت أحد أهم أسباب خروج المنطقة من بطش الدكتاتوريات وظلام التشدد لسعة الديمقراطيات واستيعاب الاختلافات ونور الحرية، أو تحليل الثقافي واللغوي للأسباب العميقة لانهيار العصر الذهبي الإسلامي وضياع الفلسفة والعلوم التطبيقية بين إيدين العرب والمسلمين. يمكن تضل تحكي حكي مثل هالحكي للحظة ما تقدروا تفهموا عليها، بس أشخاص مثلكن سمحوا لها تمتلك خياراتها وشجعوها على السؤال والبحث والتفكير حيشعروا بالطمأنينة. رح تسمعوها وأنتم مبتسمين متأملين ومرتاحين، مو مهم أنه أنتم ما فهمتوا وهي سبقتكن، هي بمكان مريح وراضي بما تمتلك على أقل تقدير، وأنتم سبب رئيس لهالشي. ويمكن ما تدخل أصلا أي مجال أكاديمي، خاصة أنه هالمكان مانو يوتيوبي أبدا مثل ما بتعتقدوا وله مشاكله الجسيمة. هذا موضوع لحلقة تانية وموسعة، وتكون نتيجة اهتمامكم الجدي بأسئلة مثل سؤال ليش السما زرقاء سمحتوا لخيالها والجزء الإبداعي فيها ينمو ويتطور، وصارت مثلا رسامة مستقلة تعبر بلوحاتها عن الحياة والناس، وما تكتفي برسم السماء الزرقاء، ترسم كمان السماوات بألوان مختلفة وجريئة ومعبرة، تعبير عن آمالنا وأحلامنا، عن جروحنا ومعاناتنا، شي بيشبه لوحة فينسنت فان كوخ الشهيرة اللي رسمها أثناء حجزه بغرفته بالمصح العقلي بعام 1889، واللي عبر فيها عن كتلة معقدة من المشاعر، أقمار متعددة على شكل شموس، دوامات عميقة ومضطربة في سماء القرية اللي يفترض تكون هادئة المظهر الخارجي، انعكاس تعقيده البشري الداخلي على اللوحة السماوية الصافية والنقية، صراع بين داخل وخارج، داخل معقد ومركزي لا يمكن الفرار منه، وخارج يبدو واسع لكنه يظهر بشكل متجانس واستفزازي. كأنما فينسنت أراد من المشاهد لهاللوحة الرائعة توصل الرسالة العميقة التالية: ما فينا نشوف بوضوح ونقاء إذا داخلنا ما كنا هيك، أو ما في وضوح ونقاء وساعة بالدنيا كلها ممكن تسع سمائنا الداخلية المليئة بالتناقضات والتعقيدات واللي منفهم منها شي كتير قليل. لا تنسوا أن الإنسان أكتر شي منعرفه بالكون تعقيد وكثافة. يمكن بنتكن أو ابنكن يساهموا بطريقة مشابهة بالحركة الفنية والبصرية الحديثة بمجتمع فقير فنيا، هو أمس الحاجة لجمال وفن يعبر عنه ويطبطب على جروحه. الأطفال أساتذة في طرح الأسئلة بلا نهاية، وطرح الأسئلة بلا نهاية هو محيط عظيم مارسه الإنسان الواعي والمدرك لذاته ومحيطه من آلاف السنين. الطفل هو أول من يلامس هذا المحيط، هذا المحيط هو الفلسفة، وأطفالنا مشاريع فلاسفة بشتى المجالات. أرجوكم لا تقتلوا هالشي فيهم، وخلوا معرفتهم وخيالهم قد السما اللي أثارت فضولهم.
بالنهاية بتشكركم جميعا على المتابعة والدعم اللي عم بيجيني، وبتمنى منكم انه تدعمونا اكثر وتعملوا سبسكرايب شير لايك وكل هالامور اللي كنت اخجل اطلبها منكم بس كأنه لازم.